السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا كلنا عارفين ان اي عزومه لازم يكون فيها المكرونه بالبشاميل. طبعا انا هعملها معاكم خطوه بخطوه، وهقول لكم التريكات اللي انا بعملها في المكرونه بتخليها طعمها تحفه جدا. ومفيش حد بيدوقها غير لما بيطلب الطريقه. بعملها كده حلوه جدا جوسي، ما بحبهاش تكون ناشفه، بعملها جوسي وطريه. بتكون حلوه جدا. طبعا انا عملتها معاكم كتير في فيديوهات تانية، لكن المرة دي هعملها بقى خطوة بخطوة. وهقول لكم ايه الحاجات اللي انا بستخدمها بالظبط بالمعيار. اول حاجة، انا حطيت المكرونة طبعا على النار بتتسلق في ميه وملح زي ما احنا عارفين. طبعا ما بنحطش زيت علشان انا عايزه المكرونه تكون ماسكه مع بعضها. لكن الزيت هو اللي بيخليها تفصل. لو هتعمليها لوحدها بصلصه ممكن تحطي معلقه زيت، لكن دي انا هعمل ميه بس وملح. وطبعا بسويها، يعني لازم تكون مستوية جامد. بعد كده هعمل البشاميل هو اللي بيخلي المكرونة ناجحة او مش ناجحة. فانا هعمل واحدة واحدة معاكم. اول حاجة بجيب معلقة كبيرة سمنة بلدي، ومعلقتين كبار برضو زبدة، قطعة زبدة كبيرة كده بتساوي معلقتين يعني. طبعا بسيبهم يسيحوا شوية على النار. بعد كده بجيب 4 معالق دقيق، بس انا ما بزودش عن 4 معالق، علشان لما بتزودي الدقيق بتكون عامله زي العجينه كده، وتكون المكرونه مش حلوه. وبقلب كده الدقيق يا دوب يوصل بس ان هو يدوب في السمنه والزبده، مش بحمره او مش بغير لونه خالص. يا دوب بفضل اقلب فيه شويه كده لغايه ما احس ان هو بدا يفور كده ونفس لونه زي ما هو. بعد كده بنزل بقى بكيلو حليب، وبفضل بقى اقلب. طبعا الحليب انا غليته وسبته يبرد، وبقلب على النار، بفضل اقلب كده عشان ما يكتلش مني. عندك خيارين، يا اما تحطي الحليب مغلي وتفضلي تقلبي بسرعه، يا اما تعملي كله على البارد. لكن انا غليته وسبته يبرد. بعد كده بجيب كوبايه من الجبنه، عندك اي نوع جبنه بتفضليه بتحطيه في البشاميل. دي من التريكات اللي بتخلي البشاميل طعمه تحفه جدا، وبيخلي المكرونه جوسي وطعمها روعه. بفضل اقلب كده لغايه ما الجبنه تسيح مني جوه البشاميل. طبعا دي جبنه موتزاريلا بس قوالب، فانا مقطعاها وحطيتها كده بالطريقه دي. بعد كده بجيب مرق الدجاج فركها بايديا، وفلفل اسود وملح حسب الرغبه. كل ده حسب الرغبه. طبعا بتدوقي البشاميل في الاخر، عايز ملح بتزودي، مش عايز ملح ما عدتش بتحطي كده يعني. بعد كده بقلب كويس، وبعدين هبدأ بقى اعمل المكرونه. طبعا البشاميل لازم يكون سايح مني كده، ما يبقاش جامد، علشان زي ما قلت لكم لما بيكون جامد او تقيل بحس ان هو عامل زي العجينه، وبيكون طعم المكرونه سيء جدا. فانا بحبها كده تكون خفيفه وجوسي. 4 معالق زي ما اتفقت معاكم. بعد كده بجيب الصينيه او القالب اللي انا هعمل فيه المكرونه. بحط كده في القاع بتاع الصينيه، بفرد شويه كده كبشه كده كده، بحطها في الصينيه وبفردها. وبعد كده بنزل بنص مقدار المكرونه المسلوقه. وباخد برضو كبشه كمان كده بحطها على النص الاولاني اللي انا حطيته في الصينيه. ببقى عايزه المكرونه كلها تتشرب من البشاميل. بعد كده انا بكون معصجه اللحمه. طبعا سواء الحشو بقى انت هتعملي جبنه او لحمه، هتعملي لحمه مفرومه، هتعملي كبد وقوانص، الحشو اللي انت عايزاه او اللي انت بتفضليه. فانا هنا مجهزه اللحمه وعملتها، حطيتها كده، فردتها كده في الصينيه او في الجزء الاولاني. طبعا كلنا عارفين اللحمه بتكون يعني بتتعصج ازاي.
بحاول افردها كويس جدا علشان الصينيه كلها تكون فيها لحمه يعني. بعد كده بحط برضو شويه جبنه كده على اللحمه، بتكون حلوه جدا. طبعا الجبنه انا بحط كتير لانها بتعزز طعم المكرونه وبتخلي طعمها غني كده وطعمها حلو جدا. بعد كده بجيب النص التاني وبنزل بيه كده على بقيه الصينيه. طبعا هيفضل عندي بشاميل كتير. طبعا من نجاح المكرونه البشاميل ان هي تكون متغرقه كده بالصوص البشاميل. بعد كده هجيب الحله بقى كلها وهنزل كده بالبشاميل كله او بالمقدار كله، بقيه المقدار كله. طبعا في ناس بتحط بيض، بلاش بيض وبلاش كل ده، هي كوبايه الجبنه هي بتغني عن اي حاجه. وبعد كده بجيب برضو جبنه كده وبحطها على وش الصينيه علشان الصينيه عندي تحمر وتبقى شكلها حلو، تتحمر كده وتبقى شكلها حلو. بهزها شويه كده علشان خاطر البشاميل ينزل كده في الصينيه من تحت او من الجناب. طبعا ممكن تحطيها في قالب ازاز او اللي هو البايركس، لكن انا كنت عاملها في الفرن تحت فقلت اعملها في قالب من ده. حطيتها بقى في الفرن واستوت عندي وطلعت بالشكل التحفه ده. طبعا بنحطها حوالي تلت ساعه في الفرن اللي هو الغاز. لو هتحطيها في البوتاجاز سواء هو بيولع من فوق ومن تحت مع بعض، فانت هتحطيه حوالي نص ساعه علشان تتحمر وتطلع بالشكل الحلو ده. بعد كده وانا بقطعها بالسكينه كانت متغرقه بشاميل كده وكان بيطلع كده من السكينه حلوه جدا. احنا هنا بنحبها كده، ما بحبهاش ناشفه وجامده، لا انا بحبها بالطريقه دي. طبعا لو عملتها في اي عزومه هتعجبهم جدا ومحدش هيمشي غير لما ياخد منك الطريقه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم والطريقه عجبتكم، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويدوس لايك علشان الفيديو يترفع ويوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.